السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز الغاليين على قلبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جيت باش ندير معكم المسمن، طلبوه مني المتتبعين ديالي منين شافوه في story، وراني غير كنت خدامه وما ساليتش عليها، تعطلت عليكم. نصاوبوا معكم، مرحبا والف مرحبا. تبعوا معنا تشوفوا المقادير، راه كيجي غزال وكيجي رائع وطريقه سهلة مهله. يعني هانتوما تبعوا تشوفوا كيفاش كيجي هكا، يعني ملويه كبيرة كتقطعوها على الشكل اللي بغيتو، يا كبار يا صغيورين. ايوا تبعوا معايا وغادي تشوفوا المقادير. بسم الله. عندي هنايا جوج زليفات ديال الفينو، يعني انا درت 500 غرام ديال الفينو و250 غرام ديال ال force. غادي ندير معلقه ديال السنيده ومعلقة ديال الملحة ونص معلقه ديال الخميره، يعني حيت البرد، اما حيت يكون الصيف راه غير طريقه اللي كنديرو هذيك الخميره الحمراء حتى نخلط بها الخليط باش غادي نورق. كنديرو شوية ديال الماء يكون دافي ما يكونش بارد باش العجينة ما تكبتش لينا. مع كنديروه في الميكا، راكو عارفين الميكا يعني كتعلكو، اللي بغى يطيبو في ديك الساعة يعلكو بيديه، واللي عنده الوقت يعجنو شوية بكري ويغلفو بميكا او يحشيها كاع في وسط الميكا، ولا يغلفو بالميكا راه كيترخى وكيجي بحال اللي راه عرفتي بحال اللي طيحتي عليه الكتاف ديالك بالعليك. هو غير كنجمعوه وكنخليوه يرتاح، كنجمعوه مزيان يعني ما تبقاش فيه شي هذا، كنجمعوه بحال هكا. كنجمعو العجينة ديالنا صافي، نديوها ونجيبوها ونقطعوا الملاوي ديالنا. هادوك جوج الملويات يمكن لكم ديروا فيهم 10، يمكن لكم ديروا فيهم 6، على حسب شحال قداش بغيتو ديروا الملوي ديالكم نتوما. كيجي ساهل، لا كثرت ماعن لا كثرت بلاطويات لا حتى شي حاجة، راه كيجي رائع. كنغطيوهم هكا ندهنوه بشوية ديال الزيت ونغطيوه ببلاستيكه اولا بالسلوفان، كنغلفو ديك القصيعه. ها هما بعد ما ترخاو شوفوا كي تبارك الله رجعوا تبارك الله كينزل، كنبقاو نورقوه بواحد السهولة ما نقولكوش. هانتوما دابا تجربوه، غير خليوه يرتاح. النصيحة اللي ننصحكم خليو العجينة ديالكم ترتاح. شوفوا تبارك الله كنورقوه هو كيتبوق باش تعرفوا العجينة يعني ناجحة 100%. راه كيجي رائع اخوتي، وغير جربوه ما غاديش تندموا. يجي من داك شرفي وبلا قوة الماعن وقوه البلاطويات وقوه يعني وقوه التوريق، يديك كينعسوا لك بقوة ما كتبقى تورق هادي وتعاود تورق الاخرى وتعاود تورق الاخرى. يعني غير وحده كبيرة كتقطعها على الشكل اللي بغيت، تقدر ديروهم فرديين ولا ديروهم كبار ولا اللي بغيتو. المهم درتهم في story، وبزاف المتتبعين اللي قالوا لي عافاك ورينا المقادير وكيفاش عجنتيهم وهذا. راني جيت باش نصوب معكم المسمن ديالي تشوفوه كيفاش كيجي. راه درت انا ديك الساعة مسمنات غير صغار، دابا راني غادي نديروه كبار، ويعني وكبار عاوتاني دغيا كيوجدوا في البلاصة. الا كانت عندك العجينة في البلاصة تحطيها للضيوف ديالك اولا ال goûter ديالك انتي ووليداتك هاد البرد سخيخنين. هاد الخلطة راه عندي فيها شوية الطحين والزيت وشوية الزبدة والخماره الحمراء. ديروا انا درت فيها معلقه، يمكن لكم ديروا غير ديروا خمارة. الا درتو المقادير بحال دابا كيلو ديروا خمارة كاملة صافي ورقوا بها. راه كيجي عرفتي تبارك الله. هانتوما دابا تشوفوا منين كيبقاو يطيبوا كيتورقوا بوحديتو في المقله. انت كطيبهم وانت كتشوف فيهم هما كيتحلوا بوحدهم بكل سهولة، اسهل ما يكون. راه يمكن لكم هاد الطريقة ديروا بها الملاوي. الا بغيتو ديروا بها الملاوي غير تزيدوا شوية د الخميره باش ديروا الملاوي مخمرين كيجيو رائعين. دابا نعاود نديروهم معكم، غير لقى شي وقيت غادي نعاود معكم الملاوي ان شاء الله باذن الله. صافي كنعاودو نرجعوا للقصيعه ونخليوه يرتاحوا. هاد الوحدة راه بغيت نوريكم اللي بغى يغلفها، اللي بغى يديرها كيغلفها. واحد صاحبتي قالت لي راه كيجوني محلولين من الجناب، قلت لها اصبري، يعني اللي بغى يغلفهم هكا يغلفهم. ايوا شوفوا هادو عاوتاني منين خليتو حتى ارتاحوا، شوفوا تبارك الله بوحدو كيتبوقوا تبارك الله، كيجيو من داك الشرفيع. لو هي العجينة ترتاح، نقولها لكم ونعاود نقولها لكم، كل ما ترتاح لكم العجينة راه عرفتي كطيعكم، كديروا بها كيما بغيتو نتوما، يعني فين ما ديتو العجينة كتبعكم، كتجي رائعة تبارك الله، كتجي غزاله. وحاجه اخرى في الصيف ما تكثروش الخميره. شوفوا تبارك الله كي كيجيو منفوخين تبارك الله، يعني هذا كيبين لكم بلي كيتفرقوا وهما باقيين، ما تحتاجوش كاع تفرقوا نتوما، كيتفرقوا بوحديتهم في المقله، كيجيو رائعين تبارك الله وكيجيو لذاذ. ويمكن لكم تورقوا بلا زبدة، راه يعني الزبدة ماشي هي اللي كتورق، هي غير كتعطي شوية البنه اللي كاين اللي حتى كيطيبوه ناشفين عاد كيعاود يدهلوه الزبدة، حنايا كنديروها فيهم. هذا ما كان تبارك الله راه كيجيو لذاذ ورائعين. هانتوما شوفوا تبارك الله كيجيو محمرين، كيجيو غزلان تبارك الله. ويعني وديك شوية د الخميره اللي كضروا المعدة بالفطير هادو خامرين. هانتوما تبارك الله كيجيو رائعين. وشكرا لكم على ديك les commentaires الزوينة ديالكم، وعلى ال like ديالكم، وعلى الاشتراك اللي دخلوا عندي جداد. مرحبا بكم، 100,000 مرحبا. وتبارك الله راه الفيديو شارح راسو تبارك الله، كيجيو مورقين هانتوما، كيجيو تبارك الله ما يحتاجوش نساعدوهم حنايا هكا نحلوهم، راه محلولين تبارك الله. شوفوا التوريق تبارك الله، شوفوا هانتوما تبارك الله شحال من ورقة تبارك الله ما شاء الله، كيجيو رائعين. وهذا راه الفيديو، نهاية الفيديو اخوتي. كنتمنى لكم تخليو لنا شي commentaire زوين وال like ديالكم ما تنساوهناش، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى الاشتراك وعلى كاع داكشي اللي كديروا معنا زوين. الله يجازيكم بخير. الى اللقاء.